واو، شوفوا معايا هذا الفيديو، بنت مغربية شعلات التيك توك بالرقصة ديالها. صراحة ما نعرف واش نقول، زوينة ولا بزاف عليها. الحركة فنية ولكن كاين شي جرأة زايدة هنا. شوف هاد اللقطة، واو. دابا انت شنو رأيك؟ واش مع الرقص كفن ولا كتشوفوا تعدى الحدود؟ كتبوا لي فالكومنتيرات، نبغي نعرف رأيكم. صراحة بغيت نسولكم واحد السؤال بصراحة، واش البنت اللي كتدير بحال هكا في الفيديو كتكون شجاعة ولا ما كتحشمش؟ كاين اللي كيشوف هاد الشي فن وتعبير حر، وكاين اللي كيشوفه قلة حياء وتجاوز للحدود. انت شنو رأيك؟ واش فعلا الرقص بحال هذا عادي في زمننا ولا خاص البنت تعرف فين توقف؟ كتبولي آراءكم، نبغي نعرف شنو كيدور في بالكم بصراحة.